يتهاوش وشايل بجف سلاح لكن هو مو رماي وكلا عنده سيف ولا حمل مطراي لكن شايل لسانه على الحكي قصاي محبس قلبه صار وصبح للبيت ابن نبضه علي صاير عدو للبيت سببها صاحب الطب علي للبيت قلب زاد وطلع جن الفحية ترى ما عنده غيره وقصته ما شعرك مثل شر البسوس احزر يكبر الشك واذا خليت شاحت والحسن غلبان تراها ما يسولف حق هجرك ما يفت من قاد لا فات قلبه وصرت جثة كبير شباب الصوت فات لا فات قلبه وصرت جثة كبير لا فات علي خنجرك من انشمر لا فات مقبل وصل منجل عامري احسبيت كل يكرهون ودون وما نقصحب تخاين ودون بدي من مدت يمهم ودون بحلك تمساح والدفان حي شي يهدم بروح شي بن الهر وشي بخفية يلكم شي بن الهجبان علقت وني شي بن الهو جبل حمرين شقروح علي جبل حمرين من حزني يا رفلاي وجرح ضميم يا مخيف يا رفلاي اصبحت غرقان بس ما صح يا رفلاي يم الحوت وعلى الراك حي الابرس ما تطول الخيط تحتازي ولو تفارق الجاه السفينة شقول بس رفك سترها والحمد لله طاحت تبرى بيد مخيط المفتوح خلنا وضح بالكلام ومن صدق غير الابرة جاشني خيط الفتك الماي بس الماي خالي من اللثك انا خادم شباب هذا الحج ذا ما ادرس واحد خلنا وضح بالكلام ومن صدق غير الابرة جاشني خيط الفتك الماي بس الماي خالي من اللثك خلنا وضح بالكلام ومن صدق وضح بالكلام ومن صدق غير الابرة جاشني خيط الفتك الماي بس الماي خالي من اللبي والنظيف بحجيه خام ابي الصبح والنظيف بحجيه مو مثل اليخوت شبه ثعلب ما كريعه بالسنون الحاقد اكبر والنظيف اصبح حنون هسه تاجر شو وقتنا ويا الحقد بس انه وقتنا جايب همومه بس ان الصغير شمام مي ماشي بس ان ماكر والضرب لحمي بس ان خلص روح السيلوج بيه ينتهي البذات يخلى من الكذب يبدي كل خباطه ويترس عذب هسه صفيت الربع عبد الوذب صفوا وياي الغزه ربط من ملح مركز الفنون لاداره محمد عبد الزهره ميسان المجر الكبير